مجروح ويريد العانة، خاطر هالقاع ما تهمنا كورونا، كورونا صيد الاحزاب تنتشر بين النواب، كورونا صيد الاحزاب تنتشر بين النواب، والفاسد يخسر. الله الله اكبر. روح تحرك. ليش جفوف وكمامات، ليش مخوفينا، سد الباب بوجه ايران كل شي ما بينا، ايران تجيب الامراض.